ودلوقتي جه ميعادكم معانا مع فقره دكتور احمد عماره استشاري الصحه النفسيه بالطاقه الحيويه، والنهارده شكلها هيكون مختلف لان احنا بنحتفل بيها معاكم بالسنه الجديده ان شاء الله، سنه 2012 ان شاء الله تكون سنه سعيده عليكم وعلينا ان شاء الله. النهارده هنسال دكتور احمد عماره او هنتكلم معاه ازاي نخطط صح للسنه الجديده وازاي نتفائل باللي جاي. مساء الخير يا دكتور. مساء نوري، اهلا بيك. كل سنه وانت طيب. وانت بالصحه والسلامه. كل سنه وحضرتك طيب كده دايما يا رب معانا، ويا رب تبقى 2012 احلى سنه عليك يا رب ان شاء الله. ان شاء الله باذن الله. دكتور في البدايه كده زي ما فاطمه قالت معانا دلوقتي في الانترو بتاعنا ان احنا ازاي نتفائل ان شاء الله في بدايه السنه، ازاي نشحن نفسنا بقى ايجابيا بقى لطول السنه اللي جايه ان شاء الله. هو الاول يعني ايه سنه؟ يا ريت تقول لنا. يعني 12 شهر. ويعني ايه شهر؟ يعني 30 يوم. ويعني ايه يوم؟ يعني 12 ساعه 24 ساعه. ده بالنسبه انت 12 ساعه عندك؟ ويعني ايه ساعه؟ يعني 60. ايه يا دكتور انت بتمتحني ولا ايه؟ لا بجد. ويعني ايه دقيقه؟ يعني 60 ثانيه. يعني وقت. وفي لو انا عملت فيه حاجات ايجابيه يبقى انا هخلي الوقت ده ايجابي. خليت الساعه ايجابيه، خليت اليوم ايجابي، خليت الشهر ايجابي، خليت السنه ايجابيه، خليت حياتي ايجابيه. فمش السنه هي اللي انا ادعي انها تبقى ايجابيه، ولكن انا ادعي ان انا اقدر اخلي اي وقت ايجابي، وبالتالي هخلي السنه بتاعتي ايجابيه. ازاي بقى؟ طب ما تقول لنا ازاي نقدر ان احنا اي وقت يبقى عندنا ايجابي. كويس، ده كلام رائع. لو انا دايما بقولها كده وكلمه يعني بنكش بيها الشباب، لو انت ما خططتش ان بكره يبقى زي ما انت عايز اوتوماتيك ده تخطيط انه يبقى غير ما انت عايز. لو انت ما خططتش يبقى لازم هيجي عكس ما انت عايز تماما. وبالتالي المفروض اساسا ان كل واحد يجي مع بدايه السنه كده يحط خطه، انا هعمل ايه، هحقق اخر السنه ايه بالظبط، واحط لها اقسام بنسميها اهداف مرحليه كل شهر، ولازم يكون فيها اهداف يوميه واهداف في اليوم حتى كمان انا هنظم يومي عامل ازاي. فلو انا يعني هو اولا العقل ما بيتحركش غير باهداف. يعني انا دلوقتي قمت وجيت هنا عقلي فيه هدف ان انا هاجي اقعد على الكرسي عشان اعمل حلقه. تمام. واحد قايم يشرب ففي هدف في العقل. احنا بنحط الهدف وما بنعرفش ايه اللي بيحصل. يعني هديك مثال، لو سالتك انت بتحرك ايدك ازاي هتقول لي ايه؟ بدي اوردر للمخ، المخ لا، انت بتحط هدف انها تتحرك. هتتحرك. انا عايزه كده، عاوزه تقفل كده، عاوزه تفتح. تمام. طب انت عملت ايه بقى عشان تعمل كده؟ انت مش عارف. معايا؟ يعني مره بيقولوا زحلفه سالت ام 44 بتقول لها انت عندك 44 رجل بتتحكمي فيهم ازاي؟ قالت لها انا ما بعرفش، انا حتى عندي هدف ان انا امشي وهم بيتحركوا لوحدهم. كده تلقائي. ايوه، لا والله ده سحر كل حاجه في حياتنا. انت بس حط الهدف هتلاقي نفسك اكتسبت المهارات اللي خليك تعمله. بس وظيفتك تحط هدف بس. لكن لو انت فضلت قاعد مستني خليك قاعد مستني كتير. بس الهدف ده اكيد بيمر بمراحل لحد ما نوصل له. ايه المراحل دي بقى اللي احنا لازم نعملها عشان نوصل للهدف ده صح بقى؟ 4 خطوات مهمه لتحقيق اي هدف. اولا لازم تكون محدده بدقه وشايفه في ذهنك. وقبل الهدف عايز اقول حاجه ثانيه عشان هي مهمه قوي. لازم تكون حاطط لحياتك رساله. يعني ايه الرساله اللي انت حاططها عاوز تحققها في حياتك، وبناء عليها بتحط اهداف. واحنا بنقول ان الفرق بين الرساله والهدف ان الرساله لا يمكن تنتهي لغايه ما تموت. يعني انا مثلا رسالتي ارشاد الناس للوصول لاقصى درجات السعاده والنجاح والاستمتاع بالحياه، دي رسالتي. فلغايه ما اموت عمري ما هحققها كلها. وبناء على الرساله دي بحط اهداف، حلقات تلفزيونيه، دورات تدريبيه، ندوات في الجامعات، كتب، شرايط، العوامل اللي توصلك. اهداف تحقق هذه الرساله. وبالتالي لازم الاول يكون الانسان عنده رساله عاوز يحققها. هي دي اللي هتلهمه يحط اهداف مختلفه. تمام. يبقى لازم احط رساله الاول، بعد كده احط اهداف. الهدف بقى لازم يكون من اهم سماته انه يكون دقيق وواضح وقابل للقياس. يعني مره نكته كده رخمه شويه. واحد بيضحك عليه قبل ما يقول عشان الناس. واحد امريكي قابل واحد مصري بعد الثوره، قال له قول لي بقى ايه احلامك بعد الثوره؟ قال له احلامي يبقى عندي شقه واتجوز يبقى عندي وظيفه كويسه. قال له يا عم احلامك مش حقوقك. احلامك مش حقوقك، دي حقوقك. ده المفروض يبقى عندك اصلا. وبالتالي لازم نفرق ما بين الاحلام وما بين الحلم. الحلم هو اللي انا عايز اعمل فيه انجاز رهيب غيري ما يعرفش يعمله ويبقى الكل بيتكلم عليه. فانا لو انا ما حطيتش هدف ده في حياتي عمري ما هعمل اي احلام ولا اي اهداف. هفضل قاعد مستني الظروف هي اللي بتحركني بتخبط. طب بالنسبه للظروف بقى اللي بتخبط فينا وبتمرجحنا يمين وشمال، في ناس كتيره جدا
يمكن عندها ضعف شويه في الاراده، عندها ضعف شويه في الشخصيه، ان هي يعني واخده ان هي عندها في دماغها كده مترسخ في ذهنها ان هي عندها سلب، يعني كل حاجه سلبيه، عندها مش لاقي شغل، مش لاقي مش عارف ايه، الدنيا سودة، هخش 2012 بقى من بدايتها كده مفيش حاجه بالنسبه لي ممكن تديلي امل. يعمل ايه؟ يغير من نفسه ازاي؟ حلو. اولا لازم يكون عارف ان ربنا سبحانه وتعالى خالق كل شيء في الدنيا بقانون. ربنا بيقول في القرآن ان كل شيء خلقناه بقدر. قدر معناها قانون. معايا؟ يعني انا لو مشيت بقانون ايجابي تبقى حياتي ايجابيه، لو مشيت بقانون سلبي تبقى حياتي سلبيه. فانا بقول له مش المشاكل بتحدف عليك وكل شويه تلاقي الدنيا كلكعت، اذا انت عامل قانون بيجذب لك كل المشاكل بمنتهى السهوله. لازم تغير كل منهجك، طريقه تفكيرك، قناعاتك العكس. لو غيرتها العكس لما تكون مش مقتنع بيها اعرف ان هي دي اللي هتجيب لك نتائج مختلفه. معايا؟ يعني دايما بنقول ايه؟ اللي انت مقتنع بيه وبتقعد تعمله بقناعه شوف نتائجه، حياتك كويسه ولا لا. لو حياتك سلبيه اعمل حاجات انت مش مقتنع بيها، اوتوماتيك هتقلب لك النتائج عكس. عشان كده بنقول للشباب بالله عليكم احذروا لما تيجوا تاخد راي حد، شوف حياته، لان هيديك قناعته. قناعته دي هي اللي موديه اللي هو فيه. من ضمن النكت اللي حصلت لي مره، انت النهارده طالبه معاك نكت سنه جديده بنكتها. حلو. كان عندي حلقه في قناه تلفزيونيه بنتكلم فيها عن المشاكل الزوجيه. فواحده اتصلت فبتقول كده بالظبط، انا جوزي عمل كذا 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 فكلمته فعملت له كذا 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 كذا. قلت لها ايه اللي خلاك تعملي كده؟ كده الدنيا هتبوظ. قالت لي ما هي باظت. قلت لها طب انت مين اللي قال لك تعملي كده؟ قالت لي والله انا كلمت جارتنا وسالتها. طب جارتكم دي مين؟ طب دراستها ايه؟ قالت لي لا هي عندها خبره. خبره حياتيه. ازاي الخبره دي؟ يعني واحده عندها خبره تديكي راي او قناعه تعمل النتيجه دي. قالت لي لا هي عندها خبره مطلقه 4 مرات. قلت لها هي عندها خبره في الطلاق. انت خبره؟ ايوه انا خبره. قلت لها لو انت فضلتي ماشيه ورا دماغها بالقناعات اللي بتقول لك عليها انا مدوباهم 2. يعني يعني لو انت كنت تعرفي فعلا تعيشي معاهم كويس ما كنتيش دوبتي 2. ده 4. ده 4. وبالتالي قبل ما تاخد قناعه من حد شوف حياته ناجحه وزي ما انت عاوز، خد اراءه وخد قناعاته. لكن احنا اساتذه في ان احنا ممكن مثلا ابقى عندي امتحان والماده اسال اصحابي الفاشلين ايه رايك؟ دي صعبه جدا. صعبه جدا. طب ما هو قناعته دي هي اللي مخليها فاشل. اسال الطالب الناجح رايك ايه في الماده عشان تبقى زيه، هيقسمها لك. وبالتالي القناعات دي مهمه جدا وخطيره جدا، لازم اكون اغيرها كلها. ده خليني برضه اسالك سؤال، لو في واحد دخل بقناعه ان السنه الجايه برضه هتكون سيئه وسنه مليانه برضه بالحوادث الكتيره والثورات والمظاهرات ومفيش تفاؤل، هل ده برضه ممكن يعكس على الاحداث بقى فعلا اللي ممكن تحصل في السنه دي ولا لا؟ هقول لك حاجه حلوه قوي. لو حصل كوارث في البلد اللي عنده اقتناع ان هيبقى في كوارث هتجيله الكوارث دي، واللي عنده اقتناع ان الدنيا جميله عمره ما هيصاب بالكوارث دي. بس وصلت كده؟ وصلت. طب في حاجه بقى اقوى. ايوه. في بدايه السنه الجديده دايما تلاقي ايه يعني وانا برضو من ضمن الناس اللي بحب اسمع شويه لكن ما بقتنعش بالكلام ده، في علم وفي اللي هو التنجيم. تمام. في ناس تيجي في راس سنه تروح تقعد تنجم، تقعد تقول لك اللي هيحصل يوم مش عارف ايه كذا، يوم مش عارف الفلاني ده هيحصل، واحد لا قدر الله ممكن يحصل له حاجه، واحد تاني هيتجوز. وفي ناس فعلا بتاثر بالسلب يا بالايجاب على الناس. انت رايك ايه بقى في الموضوع؟ رايي ان كل ده لعب في العقل الباطن. هو بيقنعك بشيء ولو انت اقتنعت بيه هيحصل برضه. يعني انا لو قريت مثلا مكتوب ان انا مواليد كذا يبقى السنه دي هتبقى سنه جميله جدا عليا، فاقتنعت بالكلام ده اوتوماتيك هتبقى السنه دي جميله عليا. فخطأ هفكر ان هو صح. شوف هي حصلت ازاي. واحد تاني هيقرا هيقول لا ده دي هتبقى سنه جحيم، فانا الاقي الجحيم بيحصل هقول ده عنده حق، فهبدا اقتنع بكلامه. في حين ان احنا كلنا بيحصل لنا في نفس اليوم حاجات حلوه وحاجات وحشه. معايا؟ يعني حاجات كويسه جدا وحاجات وحشه جدا. فانا اول ما يحصل لي حاجه وحشه اقول ايوه هو عنده حق، فركزت على الوحش، هيبدا المشاكل تزداد عليا بسبب هذه القناعه. عشان كده سيدنا محمد قفل الباب وقام قايل ايه؟ كذب المنجمون ولو صدقوا. وفي روايه ثانيه ولو صدفوا. يعني هو كذاب برضه حتى لو حصل. ومهم يقفل القناعه دي. من الاخر كده بيخاف من العفريت هيطلع له. يعني في الاخر خالص برضو اللي هيخاف من حاجه. وبالتالي انا هقول لك حاجه كمان بقى، نفترض ان انا يعني زي الكلام الشائع على 2012 دي انها تبقى سنه كوارث او سنه مشاكل او نهايه العالم او كذا او كذا او كذا. هديك مثال صغير، حتى الدين عندنا حلها لنا من الاخر. نفترض ان يوم القيامه بيحصل حالا. انت مطلوب تعمل ايه؟ اذا قامت القيامه وفي يد احدكم فسيله فليزرعها. مالكش دعوه لغايه ما تموت. فانت يهمك ايه تعرف انها جايه ولا مش جايه؟ ما انت كده بتعمل اللي عليك.
شوف لدرجه ايه عشان تعيش في اللحظه، مالكش دعوه باللي بيحصل. لو قامت القيامه، لو البيوت بتتكسر وبتقع ودي القيامه وانت في ايديك عمل هتعمله كمله، مش سيب الدنيا بقى ويجري، لا كمله، مالكش دعوه باللي بيحصل. وبالتالي حتى عشان كده من ضمن الحاجات المهمه قوي ربنا بيقول في القرآن آية خطيرة جدا: وما كان ربك ليهلك القرى بظلم وأهلها مصلحون. يعني لو أنت عاوز ربنا ما يجيبش للبلد زلزال، خلي أهل البلد صالحين، مستحيل يحصل هلاك. وما ينطبق في الشرع بقى، ما ينطبق على الجماعة ينطبق على الفرد. لو أنت عايز ما يحصلكش أي مشاكل، خليك إنسان سوي، طاقتك إيجابية، اعمل الخير، التزم بربنا أمرك بيه وركز على أهدافك. حتى لو حصل مشاكل أنت لوحدك عمر ما يحصل لك مشكلة. طب لو احنا مثلا زي ما حضرتك بتقول، حتى انا ممكن اكون متفائله بالسنه دي حصل فيها حاجات حلوه او حصل حاجات وحشه، طبعا من خلالي مش متفائله، بس ازاي احنا حتى نتفائل باللي جاي واحنا اصلا مش عارفينه؟ لا، ما هي النقطة المهمة قوي انك انت لازم تكون عارف ايه اللي جاي. ما هو ربنا خلقك علشان تطلب. ايوه بس المستقبل ده بايد ربنا، يعني ما انت محدش طلبت يعرفه. خلاص، ما هو طلبت. ما هو ربنا مش ربنا قال ادعوني استجب لكم واذا سالك عبادي عني فاني قريب اجيب دعوة الداعي اذا دعاني. اما يجيب المضطر اذا دعاه. سيدنا محمد قال سل تعطى. تمام. وقال كل دعاء مستجاب. تمام. خلاص انا دعيت ربنا يا رب انا عاوز كذا، خلاص هو استجيب. هي هتجي لك بقى، قوم يلا اشتغل، هتجي لك وانس انك قلتها هي استجيبت خلاص. بس في نقطة بقى، هي استجيبت مستنيه لما انت تسعى لها، لو ما ساعدتش مش هتيجي. هتفضل موجوده لغايه الاخره، تاخدها في الاخره. لكن لو انت سعيت في الدنيا هتجيلك. عشان كده ربنا قالها في القران بوضوح: من يرد ثواب الدنيا نؤتيه منها. تمام. قال لك اهو، انت عايز حاجه في الدنيا هديها لك، واقف ليه بقى؟ اسعى، خلاص هي هتجيلك. ما تقولش بقى ده ربنا مش عاوز معايا، اسعى لها، لو ما جاتلكش يبقى انت ما سعيتش صح. قول وعسى ان يهديني ربي لاقرب من هذا رشدا. هوصل لها. فانت لو ما حطيتش هدف بكره انت عاوز تبقى ايه، عمره ما هيجيلك. لكن لو انت حطيته ودعيت ربنا صح وسعيت لازم هيجيلك. اثناء السعي بقى والتخطيط، ابدا التخطيط من حيث انت. يعني من ضمن الحاجات المهمه لازم الناس تبقى عارفاها، وهم اربع نقاط في الاهداف. اول حاجه قلنا وضوح الهدف بدقه. تاني حاجه ابدأ من حيث أنت، ما تستناش أي حاجة خالص. ابدأ باللي في إيديك. إن شاء الله لو جنيه، لو عضلات، لو تفكير، ابدأ باللي أنت فيه دلوقتي حالا وخلي الهدف قدامك كويس. تالت حاجة خليك واثق إن ربنا وعدك إنه هيديهولك طالما أنت نويت. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. خلاص هو ليك. اوعى حد يقول لك لأ. تمام؟ انوي واشتغل. لو أنت ما وصلتش يبقى أنت عندك حاجة غلط. اقعد تفكر وقول اللهم اهدني الصراط المستقيم، اقرب طريق للهدف ده. وابدا اشتغل تاني ومخمخ تاني، هتلاقي طريق سهل جدا هتوصل. يبقى لو انت اولا حددت هدف، 2 بدات من حيث انت، 3 واثق واي عقبه تقابلك لن تثنيك عن عزمك، 4 الكون كله ربنا هيأمره يتشكل لخدمه الهدف بتاعك. بس في ناس ساعات بعد ما بتعمل ده كل اللي حضرتك بتقول عليه دلوقتي، بيكونوا خلاص عملوا كل حاجه وهم مقتنعين تمام الاقتناع انه احنا صح في كل حاجه. حضرتك بتقول لازم يكون عندك اخطاء. هي اللي ما تخلكش توصل للهدف اللي انت بتسعى له. بس هم مقتنعين ان هم عملوا كل حاجه وكل حاجه صح. هقول لك حاجه، في قناعه الناس متبنياها، هي شكلها دينيا جميل قوي وممكن حد يتخض لما اقولها. انا قلتها كتير قبل كده، بس برضه اللي ما سمعهاش اول مره هيتخض من الكلمه دي. هي قناعه سلبيه جدا نفسيا. ايه بقى؟ انا اريد وانت تريد والله يفعل ما يريد. انا ما اعرفش مين اللي قايلها ومش عايز اعرف مين، لا هي قرآن ولا حديث، وبالتالي ده رأي بشري وده كلام ملوش اي اساس من العلم ولا الصحه. هو شكله الديني جميل، ولكن شوف بقى الكلمه دي بتتقال امتى؟ في المساوئ دايما. هتلاقيها بتتقال بيقنعك ان ربنا عاوز عكس اللي انت عايزه. انا اريد وانت تريد والله يفعل. أيوة يعني صح؟ واحد بيسعى لهدف وما عرفش يحققه، يقوم واحد قايل له ايه؟ انا اريد وانت تريد والله يفعل ما يريد، كأن ربنا مش عاوزك توصل. طب ما ممكن الاراده اللي هو عايزها دي اراده مثلا غلط، اراده سلبيه. هي دي النقطه بقى، ما اراده سلبيه ربنا يوفقك برضه. يعني ربنا بيقول يريد الانسان ليفجر امامه، هو يخليه يحقق. ايه المشكله يعني؟ ما هم مين قال ان ربنا لو انت عايز حاجه وحشه مش هيعملها لك؟ ما انا لو عايز اقتل حد هقتله دلوقتي. الناس فاهمه غلط، كأن خلط. يعني شوف عمرك يعني مثلا ما اسرائيليين بيقتلوا كل يوم، ما هم عاوزين ينفذوا اهو، ليه ربنا ما وقفهمش بقى لو هي شر؟ معايا؟ في اخره صح. ما هي دي النقطه، الناس فاكره عند الحاجات الايجابيه يقول لك ايه؟ انا عملت اللي عليا وربنا مش يريد. يا عم جبت الكلام ده منين؟ اكيد مش خير ليا. جبت الكلام ده منين؟ هو كلام موروث ديني صح، ولكنه مش صح. لما تيجي نتكلم على ربنا تجيب ايات من القران او من الحديث، ما تفتيش.
خلاص. ربنا قالها بمنتهى الوضوح، من يرد ثواب الدنيا نؤتيه منها. خلاص، لو ما جاتلكش يبقى انت عندك مشكله. انت بتسعى الهدف. يعني انا دايما بقول للشباب كده، لو حد جه قال لك حتى من الناس اللي بيقولوا الكلمه دي، انا اريد وانت تريد والله يفعل ما يريد، ابتسم كده وقول له انا عارف ربنا عاوز ايه. ربنا قالها في القرآن، يريد الله ان يخفف عنكم. لو عندك مشاكل انت السبب. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر. لو انت عندك عسر انت سبب، انت عملت حاجه غلط. ربنا قال في القرآن، يريد الله ان يتوب عليكم ويريد الذين يتبعون الشهوات ان تميلوا ميلا عظيما. لو سمعت كلام ربنا هيتوب عليك، لو سمعت كلام بتوع الشهوات هتميل. وبالتالي لما ربنا يقول وما الله يريد ظلما للعالمين، اهو ده ربنا عاوز اهو، يبقى لما يحصل لي ظلم انا سبب. انا عملت حاجه غلط، النفس هي واضح اهو بقى. لو ان الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بانفسهم كمان. وربنا قال بقى في الاخر، لو انت عاوز تغير اللي انت فيه غير ما في نفسك. ابدا بقى، من يريد ثواب الدنيا نؤتيه منها، من يريد ثواب الاخره نؤتيه منها وسنجزي الشاكرين. حلو. وبالتالي خلاص ربنا فتح لك وقال لك بقى منهج اهو. لو انت بتسعى الهدف وما وصلتش يبقى انت ماشي في طريق غلط، في طريق مستقيم. قول عسى ان يهديني ربي لاقرب من هذا رشدا. هوصل يعني هوصل. اوعى حد يضحك عليك ويوهمك ان ربنا عاوز عكس اللي انت عاوزه. الله عليك، انت بجد عايز اقول لك انت في حاجات يعني دلوقتي بنتكلم فيها وكتير على فكره من الشباب اكيد في معلومات يعني دلوقتي ابتدينا نصلحها ونصححها على فكره. لكن خلينا نخش للسنه الجديده، نرجع تاني للبلان اللي احنا نحطها لنفسنا وللخريطه او للخطه اللي هنمشي عليها ان شاء الله الفتره اللي جايه. احنا قلنا اهم حاجه الاهداف اللي احنا ممكن نمشي عليها ونبقى مسستمينها على مدار السنه كلها. طيب افرض دلوقتي واحد قاعد مش عارف هدفه ممكن يجيبه ازاي، يعمل ايه؟ يبتدي يفكر ايه هو المهارات اللي عنده اللي ممكن يبتدي يكتسبها او يطلعها من عنده. ده كلام رائع. ودي حته برضو مهمه قوي، لان ناس فاكرين ان انا المفروض عشان احط هدف اشوف مهاراتي ايه واحط الهدف. ده كلام غلط جدا. ليه؟ ما ممكن الهدف ده يكون اكبر من قدراته. ما انا هقول لك اهو الصح، ودي نعمه من ربنا خرافيه. حط الهدف، ربنا هيكسبك كل المهارات اللي تعينك عليه لو بدات صح. يعني مثلا ممكن يكون واحد في يوم من الايام ما كانش بيفكر نهائي يبقى مذيع، ولكن في يوم من الايام حطها قدامه، هتلاقيه فجاه اكتسب خبرات وطلع قدامه كورسات وبدا يقع في اخطاء، وبعد سنتين 3 4 بقى مهيأ يبقى مذيع. لو هو جرب نفسه لقى نفسه بيلخبط ولقى نفسه مش قادر وقال لا انا مش هينفع ابقى مذيع، خليك. وبالتالي الهدف هو اللي بيكسبك المهاره. وربنا قال لنا في القرآن وفي انفسكم افلا تبصرون. لو كان الطفل بناء على مهاراته حط هدفه وهو لسه بيبي، كان عمره ما حط المشي ولا حط الكلام. طبعا. احنا عايزين بس نشكرك يا دكتور احمد عماره، دايما بتفيدنا. ويا جماعه في مفاجاه كده دكتور احمد عماره عملها لنا من اول السنه، هنتكلم فيها، ومهارات جديده هنتكلم فيها مع دكتور احمد عماره بس من اول السنه. استنونا عشان دي هتكون فقرات قويه جدا مع دكتور احمد عماره كل يوم سبت ان شاء الله. دكتور احمد عماره استشاري الصحه النفسيه بالطاقه الحيويه، بنشكرك جدا. ربنا يخليك يا رب. شكرا جدا يا دكتور، نورتنا جدا، ونتقابل تاني ان شاء الله قريب بقى في بدايه السنه الجديده بقى ان شاء الله. ان شاء الله باذن الله. شكرا يا دكتور. يا جماعه خليكم معانا، لسه مكملين معاكم كمان في عز الشباب. معانا الفقره اللي جايه فقره طبيه، فقره عن النظر والعيون مع الدكتور اشرف سليمان، وعنايه تعبانه على فكره، وهقعد اسمع زيكم بالظبط. خليكم معانا ونرجع على طول.